والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، فقد قال الله عز سبحانه: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يرضى لكم ثلاثة ويكره لكم ثلاثة، ويرضى لكم أن تعبدوه ولا تشركوا به شيئا، وأن تعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، ويكره لكم قيل وقال وكثرة السؤال وإضاعة المال. أيها المستمعون الكرام، ما نتحدث عنه في هذه الخطبة الوجيزة الوحدة بين المسلمين. إن أهم خصائص هذه الأمة أنها أمة واحدة. قال الله عز وجل: وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. ولذلك فإننا نقول الوحدة بين المسلمين واجبة بنصوص القرآن والسنة، فإن الله يأمر بالألفة وينهى عن الفرقة، فإن الفرقة هلكة والجماعة نجاة. ومن ثم قال عبد الله بن مسعود رضي الله عنه: حبل الله عز وجل هو الجماعة. وكذلك يأمرنا الله سبحانه وتعالى أن يكون عباد الله إخوانا، ولا يمكن للمسلمين أن يكونوا إخوة إلا إذا كانوا متحدين، فإن الأخوة ضد الفرقة والاختلاف. ولولا أن الاتحاد ذو منافع عديدة وفوائد كثيرة لم يوجبه الله تعالى. أيها الإخوان والخلان، إن من أهم عوامل قوة أمة من الأمم الاتحاد والجماعة. بالاتحاد تنال الأمم مجدها وتصل إلى منتهاها وتعيش حياة آمنة مطمئنة. بالاتحاد تكون الأمة مرغوبة الجانب ومهينة الحماة وعزة السلطان ومهدية الطريق وناشرة الدين. واليوم لقد نقلت أقاليم المسلمين من القوة إلى الضعف، ومن الغنى إلى الفقر، ومن الأخوة إلى العداوة، وتبدو نياتهم من حين لآخر وتليها مصادر الإبلاغ، وهي تحت سيطرة اليهود من الألف إلى الياء. ولولا أن الاتحاد له منافع عديدة وفوائد كثيرة لم يوجب الله تعالى. أيها الإخوان والخلان، ما نتحدث عنه في هذه الخطبة الوجيزة الوحدة بين المسلمين. أيها الإخوان والخلان، إن من أهم عوامل قوة أمة من الأمم الاتحاد والجماعة. بالاتحاد تنال الأمم مجدها وتصل إلى منتهاها وتعيش حياة آمنة مطمئنة. بالاتحاد تكون الأمة مرغوبة الجانب ومهيبة الحماة وعزة السلطان ومهدية الطريق وناشرة الدين. واليوم لقد نقلت أقاليم المسلمين من القوة إلى الضعف، ومن الغنى إلى الفقر، ومن الأخوة إلى العداوة. أيها السادة، أعداء الدين من اليهود والمشركين والنصارى والشيوعيين قد أبدعوا شتى الشوارع للتفريق بين المسلمين. من أهم الرفضة، والله لا تريد الرفضة إلا هدم الدين، وتبدو نياتهم من حين لآخر وتليها مصادر الإبلاغ، وهي تحت سيطرة اليهود من الألف إلى الياء. المصادر ووكالات الأنباء يسعون في الأرض فسادا ويهيئون العدوان ضد الإسلام والمسلمين، وتبدو نياتهم من حين لآخر وتليها مصادر الإبلاغ، وهي تحت سيطرة اليهود من الألف إلى الياء. المصادر ووكالات الأنباء يسعون في الأرض فسادا ويهيئون العدوان ضد الإسلام والمسلمين، وتبدو نياتهم من حين لآخر. مما يؤسف له جدا أن بعض المسلمين لا يستطيعون أن يدركوا النفاق ويهيئون العدوان ضد الإسلام والمسلمين،
فيؤيدون المنافقين من الروافض ويؤمنون بمصادر الإملاء كما آمن اليهود بالجبت والطاغوت. هدانا الله سبحانه وتعالى إلى الرشد وآخر دعوانا